Algerian pudding trend. على بالي رانا retard، بصح اليوم راح نديروه ونستعملوا فيه المنتجات المحلية تاعنا، وراح نزيدوا شوية مكونات باش تكون اللمسة الخاصة تاع restaurant دياغوستو. زيد هذه بالك شوف. عبدو، انا قضيت لك صاحبي. واش قضيت لنا؟ دير لهم ترند تاع البودينغ هذاك algérien راهم يخدموا فيه. نقصت la lumière علاه؟ ابا. منا روحني منا والله لا. هادي هي الاخرى تاعها كاع هي. هي الشا والله ما تاع بلا يا صاحبي، هذا هو سلاكه منا. شو الله يبارك، شو زعما في ال plat non. واش رايك صاحبي؟ والله العظيم والله.